حياكم الله. هذا اليوكن تاهو جاني وقال لي برمج الثروتل. طبعا برمجنا له وبعد اللمبة شغالة عنده بدون فحص. شفت اللمبة شغالة حتى بعد البرمجة دخلت أشوف شو اللي خلاها شغالة. طلع في مسفاير ما هو محدد من السيارة. فدخلنا البيانات الحرة على بيانات المسفاير. قعدنا نطالع. حين تشوف الآن ما في شيء في الكرنت الحالي، ما في شيء. بس لو جينا على الهيستوري مسفاير هيستوري سلندر 22,100 في السلندر رقم 1. فلو نجي على الكرنت مثلا الآن وارفع الريس مثلا، نشوف تطلع ولا ما تطلع. أيوة، لو تلاحظون مسفاير كرنت سلندر 1 يجي على 2 وعلى 4. ارفع الريس عشان تنزل، وباقي السلندرات كلها امورها تمام. فاذا المسفاير في سلندر 1 وموجود حاليا، وهذا اللي يخلي ال RPM الآن لو رفعته خليته ينزل تجي زي القطعة خفيفة. يمكن لاحظتوا الريس هذه منه. طبعا يبقى الأسباب اللي هو البوجي، الكويل، واير الكويل، البخاخ، السلندر نفسه. بس نبتدي مع البداية نغير البوجي والكويلات ولين فوق.